معنا الأخ غوار زكور، تحكي لنا أول شيء كيف أجواء العيد في عكا؟ كيف استعداداتكم للعيد؟ ممتازة جدا، نتأمل يكون هدوء تام، كل عام وانتم بخير اخواننا المسلمين، وصيام مقبول، ألف شهيد إن شاء الله. يوم العيد بيكون كثير عالم هون، نتأمل يكون كل يوم على خير إن شاء الله. إن شاء الله، شكرا لك. نتمنى للجميع عيد مبارك وأيام سعيدة ويتقبل منا ومن قلوبنا الطاعات إن شاء الله. إن شاء الله. كيف استعدادات العيد إن شاء الله؟ كيف استعدادات العيد في عكا؟ يعني الحمد لله لا بأس بها. إن شاء الله. مقبول إن شاء الله. هي دعوة برضه منك لكل الوسط العربي اللي يجي على عكا. العربي الإسلامي اللي ربنا خلق. إن شاء الله. الله يهدينا ويهدي جميع أمة محمد إن شاء الله. شكرا لك. شكرا. بنعاد عليكم ألف صحة وعافية. الله يخليك. المسلمين كل عام وانتم بألف خير وصحة لأمة محمد كلها يا رب. نعم. كيف استعدادات أهل عكا؟ السلام. حج أبو مصطفى، كل عام وانتم بخير. تحكي لنا كيف استعدادات أهل عكا للعيد، خاصة إنه تستقبلوا الوسط العربي. الحمد لله رب العالمين، قلبنا على الطيب. حج شو بتتمنى بهذا العيد للمسلمين والعرب؟ إن شاء الله السلام وهداة البال كلها تكون قلبنا على بعض والله. إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. كيف شايف لي أجواء العيد في عكا؟ يعني العيد لاصحابه. نعم. الحمد لله رب العالمين، بنشوف بعضنا بالله. اسمي ابراهيم قبدوره، فنان عكي. تهنئة بمناسبة أول شيء لرمضان الكريم، بمناسبة العيد الفطر، كل عام وأنتم بخير للأمة الإسلامية كلها. وإن شاء الله بنتمنى لكم الأمان والمحبة والإخلاص بهذول الشهر والعيد إن شاء الله. يعني كيف الأجواء في عكا خاصة في هذا العيد؟ ومعروف إنه عكا لها أجواء طابع خاص جدا في العيد، خاصة وأن يؤمها الآلاف، عشرات الآلاف، مئات الآلاف من الوسط العربي. زي ما انت شايف، انت ربط بالسوق وشايفين كيف الاجواء بعكا. كل عيد بتلاقي اشي جديد، اشي عربي اسلامي مبين في السوق. الاجواء عندنا بعكا القديمه، خصص بعكا القديمه زي ما انتم شايفين على الطبيعه، ولا بنجيب من فوق ولا بنجيب من تحت، قدامكم تنزلوا على السوق بتشوفوا الناس مبسوطين كيفين، مش بس من عكا، بيجوا من كل الوطن. نعم. بيجوا لعنا 100 اهلا وسهلا فيهن، بيتين واهلين واهلا وسهلا فيهم. كل عام وانتم بخير. انت بألف خير. الله يخليك. الله يخليك. كل عام وانتم بخير. انا شايف المضبوط هسه جيت بس يعني. نعم. بتأمل انه اول شيء عكا بشكل خاص تزدهر من ناحية تجارية وبشكل دائم، مش بس في العيد. وبتمنى عيد سعيد للجميع يعني، وانه الله يحلها شوي في كل الاشياء ان شاء الله. شو العمل الجديد المسرحي القادم ان شاء الله عندكم؟ نشتغل مع مسرح عكا مع خالد ابو علي وميسر مصري ويسر بركات بكمال عمل قصص سلام الراسي، قصص شعبيه، ونجرب نعمل هيك عمل خفيف دم يعني. بتامل انه يزبط 31 شهر. بتمنى لكم التوفيق استاذ نبيل. شكرا لكم. كل عام وانتم بخير. بلال زبيدات من سخنين، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. بنعاد عليكم وعلى الجميع بالصحه والعافيه، وتقبل الله منكم الطاعات. يعني شو كيف جاي في الاجواء العيد في عكا؟ احنا على مرمى يومين من العيد، كيف شايف الاجواء في عكا؟ والله الاجواء طيبه جدا الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله انه هالاجواء بتضل هيك دائما ممتازه، والامه بالف خير يا رب ان شاء الله. عاده بعيد الفطر بتزور عكا انت والعيال؟ والله انا بالنسبه لي عكا هي بلدي الثاني ما شاء الله، بما انه محل شغلي انا. اكيد تشتغل بالبنك. باهل زي اهل عكا هيك جماعه طيبين. الله يخليك. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بالف خير. الله يخليك. شكرا لك. يعطيك العافيه. نبيل من داوم من عكا. بحب اهنئ الامه الاسلاميه بحلول عيد الفطر المبارك. ان شاء الله يتقبل منكم الطاعات برمضان، واهلا وسهلا فيكم ببلدكم الاولى عكا، بتشرفونا. الله يخليك. كيف شايف الاجواء واستعدادات اهل عكا لاستضافه الالاف؟ مستعدين لاستضافه الالاف، ونتامل انه الالاف يجوا يحسوا حالهم ببلدهم ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا لك. كل عام وانتم بخير. محمد شمسية من عكا القديمة. نقول لجميع العالم الإسلامية كل عام وانتم بخير، ونتمنى تزورونا بعكا كمان، ونفرح مع بعض ونعيد مع بعض،
كل عام وانتم بخير للجميع. ان شاء الله. كيف شايف الاجواء في عكا، اجواء العيد؟ اجواء العيد كثير حلوه بتجنن، وان شاء الله كل سنه وكل عام يكون هيك. يعني عادة على العيد عكا تستضيف الالاف، عشرات الالاف من الجماهير العربية. اي نعم. ان شاء الله هاي السنة في استعدادات وانتم بنقول ان شاء الله بنكون مستعدين لكل الاشياء هاي. ان شاء الله بنقول ان شاء الله. ان شاء الله بمر هذا العيد بهداة البال ان شاء الله الجميع. بكل احترام. شكرا لك. علينا. سميع ابو خضر شمالنا. الله يخليك. كيف شايف اجواء العيد؟ ان شاء الله تكون ممتازه ان شاء الله. ان شاء الله. اجواء منيحه ان شاء الله. ان شاء الله. انتم رايحين تستضيفوا العشرات من الالاف ان شاء الله. ان شاء الله بنتامل ان شاء الله. استعداداتكم كامله ان شاء الله. بنتامل ان شاء الله. شو الكلمه بتحبي توجهها للمحتفلين؟ عيد سعيد على الجميع ان شاء الله. ان شاء الله. هداة البال. شكرا لك. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا وانتم بخير. محمد ابو دبوس صاحب بس الخضره من عكا. الله يخليك. تحكي لنا كيف اجواء العيد عندكم في ان شاء الله نتامل يكون حلو ونستقبل الزوار اللي تجينا من برا. اهلا وسهلا بكل الضيوف اللي بيجينا من انحاء كل البلاد. ان شاء الله. شو الكلمه اللي بتحب توجهها للجمهور بمناسبه هذا العيد؟ كل عام وانتم بخير وعيد سعيد ويعاد علينا وعليكم بخير وسلامه. ان شاء الله. شكرا لك. ابو محمد سامي شعابني. نعم. تحكي لنا حاج شو الاجواء العيد، كيف شايفها انت؟ شو الكلمه بتحبي توجهها؟ اما ان شاء الله يكون خير وان شاء الله نعاد على امه محمد بالف خير وسلام ان شاء الله. نتامل ان شاء الله اهالي البلد يستقبلوا الناس الغربيه بحفاوه. نتامل ان شاء الله الناس اللي بتيجي تكون مبسوطه، بتكون الخدمات مقبوله لكل الناس اللي جاي، لانه هذا عيد للجميع. كل الناس اللي بتيجي من المثلث او من الضفه وكل هذا علينا انه كمان يلاقوا تجاوب من الناس. نعم. علينا انه يشوفوا الوضع عندنا في البلد حتى يظهر خلق اداب من ناحيه الدين. بنفس الوقت نتامل ان شاء الله كمان الناس تيجي بخلق اداب على البلد هاي. بنفس الوقت كمان بنتامل يزوروا الاماكن الاثريه اللي لها اهميه بالنسبه لاي مصر صلاح الدين، مثل جامع الجزار، الاسوار. نعم. نتامل ان شاء الله كل خير لأمة محمد. ان شاء الله. خير ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا لك حاج. بارك الله فيك. سلمين نعاد عليكم ان شاء الله السنه الجاي خير وعافيه واهلا وسهلا فيكم. كيف استعداداتكم للعيد؟ يعني حلاوي وبنصدق مكسرات طازه كليتها. وفي حلويات اخرى؟ حلويات الاولاد، حلويات للبيوت كمان. نعم. يعني العيد بدون عكا لكل الوسط العربي ما بزبطش. مش عيد. فكيف استعداداتكم انتم للي بدهم يجوا لهون؟ كله حاضر. حاضر. اهلا وسهلا فيك. ان شاء الله. شكرا لك. عام بخير لكل الامه الاسلاميه لكل العالم صاحبي. ان شاء الله. كل البلاد. يعني خلال الايام من الالاف عشرات الالاف من الوسط العربي رايحين يزوروكم، كيف استعداداتكم انتم؟ حاضرين ضيافتهم واهلا وسهلا فيهم. وعكا دائما بتوحد كل ضيف بيجي عليها اجنبي ولا عربي. نعم. كيف شايف الاستعدادات اليوم؟ استعدادات اليوم خفيفه لانه الوضع تعبان ماديا. وضع الناس تعبان. ماديا تعبان. من ناحيه ثانيه يا اخي الناس بتدور على ارخص. يعني لما الضفه مفتوحه قبل يومين كان في 70,000 بالضفه بنابلس لحالها. نعم. لو كل واحد حط 1000 2000 هاي ملايين صار. نعم. بس احنا وضعنا صعب وهن وضعهم صعب يروح بيشتروا. هن مش ما يعني نقول ما من حقناش انه هن يروحوا يشتروا من الضفه. حقن. لما القطعه هون حقها 100 وغاد 30 شيكل نفس القطعه بيطلع له يروح يشتري. نعم. هاي كلياتها تعرف الاقتصاد. اكيد. بيقولوا الاقتصاد. اكيد. احنا هون نستنى هاي الايامات بس للاسف الشديد كانت زمان. اليوم عكا بالناحيه التجاريه صفر. نعم. تقدر تقول صفر. الله يغير الحال باحسن منه ان شاء الله يغير الحال ان شاء الله. جاي احسن ان شاء الله. والناس مع مصاري وصحتها منيحه وهذه بالها اهم شيء. اكيد. شكرا. الناس كلها مش هذه بالها. شكرا لك. للاسف شكرا. الشديد وشكرا كمان مره. الله يخليك. نعيد على كل العالم من عرب من اسلام ومن مسيحيه. ان شاء الله. الله يخليك صاحبي. ان شاء الله بنتوجه للامه الاسلاميه عامه والامه الاسلاميه بعكا خاصه بنقول لهم كل عام وانتم بخير للجميع. وان شاء الله انه كان رمضان وظل رمضان سهل ويسر على المسلمين رغم الحم ورغم المشقات اللي كانت موجوده. فبنقول للاطفالنا في عكا واطفال جميع المسلمين كل عام وانتم بخير على مجهودهم وتعبهم وصيامهم
والمشقة اللي كانوا فيها وفرحتهن في رمضان وفرحتهن بالفطور. فبنقول لهم كمان كل عام وانتم بخير بصفة خاصة للأطفال، ونسأل الله أنه يعيد ربنا على جميع أمة محمد بخير وسلامة. فبرضه إن شاء الله بنحكي كمان على العيد، بنقول لهم عيد إن شاء الله بنقول لهم كل عام وانتم بخير، ويجي عليه على الأمة الإسلامية بحبة وسلام، وربنا يظهر ويبعث السلام إن شاء الله لجميع الأمم. أما في ناحية الأعياد عندنا هون لأجل الوضع الاقتصادي اللي موجودين البلاد فيه، وبالذات عكا خصنص، حتى الزكاة، أموال الزكاة وصدقات الفطر حتى كانت ضئيلة جدا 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 نزلت النسبة. هو سبب الوضع الاقتصادي كتير، وهذا ينعكس ايضا على العيد، ينعكس على العيد وينعكس على اطفالنا وينعكس على كل المشتريات وعلى كل المشتريات. فالبلد كل مالها لورا في الاقتصاد. نعم. والبلد وضعها الاقتصادي جدا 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 سيء، ودليل على هذا هو صدقات رمضان، صدقات الفطر واموال الزكاة اللي كتير نزلت نسبتها كتير، يعني نزلت من 100% نزلت وصلت لحد ما تدخل ل 20% اذا مش اقل. يا الله. ليش؟ كله بسبب الاوضاع الاقتصاديه. ولكن يعني انتم تقدمون الطرود الغذائيه والمساعدات العائلات. نعم، نستعين احنا ان شاء الله في اهل الخير دائما. مسجد الرمل هو دائما السباق في عمل الخير باسم مسجد الرمل لاهالي عكا، اللي ندعم دائما العائلات الفقيره في داخل عكا من طرود غذائيه، من اموال بالعياد، طرود غذائيه في رمضان على ابواب العياد، هو مساعده العائلات الفقيره من اموال المسلمين بمناسبه العيد. وبرضه في طرود غذائيه كمان على مدار السنه، مش بس في الأعياد. مسجد الرمل هو دائما السباق، ومسجد الرمل هو دائما المعطاء، اللي هو اسمه مسجد الرمل عكا. شكرا لك الله يحييك. وكل عام وانتم بخير. الله يخليك. الله يخليك، شكرا لك.